بقول لكم ايه. عايزه ادردش معاكم في موضوع مهم جدا. كل بني ادم وبني ادمه فينا في الدنيا دي بيبقوا محتاجين ان هم يحبوا ويتحبوا. احساس حلو وجميل انك انت تحس ان انت مقبول ومحبوب في عينين شريكك وشريك حياتك. والاحساس برضو بالرفض ده شيء صعب جدا ومش مقبول. لكن في بعض الاوقات بنلاقي انه في زوجة على قد ما هي بتبقى مراية لزوجها، على قد ما بيشبعها حب، على قد ما بيشبعها اهتمام وبيشبعها تقدير، بتلاقيها هي كمان بتفيض عليه بحب وتقدير واحترام، وبتجري عليه بالحب ده. زي ما قلنا دايما، في كل مرة أنا برجع بقول إنه الست هي مراية للي بتشوفه من زوجها أو من شريك حياتها. هتقدم حب هتلاقي حب، هتقدم قسوة هتلاقي قسوة، هتقدم عنف هتلاقي عنف. مفيش واحدة ست بتجري على المشاكل، مفيش واحدة ست فكرت انها ترتبط وتفتح بيت وتبني حياة علشان تعيش حياة تعيسة. لكن في راجل بيهمل الست اللي معاه، في راجل ما بيقدرش الست اللي معاه، مش بيبقى عارف قيمتها، في راجل اتعود ان هو ياخد وما يديش. وفي نفس الوقت الست لما مش بتلاقي اهتمام ومش بتلاقي تقدير ومش بتلاقي احترام من شريك حياتها، بتضطر تبقى عاملة زي الوردة الدبلانة، مقهورة من جوه، مش مرتاحة، مش مبسوطة، مش قادرة تدي. ما هي هتدي ايه؟ ما هي ما خدتش الحب اللي كافي ليها، ما خدتش الاحتواء، ما اتشافتش اصلا، ما اتسمعتش. احتياجاتها وطلباتها مش متشافة، ما كانوش واضحين قدامه، او هو ما كانش عايز يشوفهم، لانه ما فيش راجل في الدنيا بيبقى مش فاهم طبيعة الست اللي معاه او هي ايه احتياجها بالظبط. فبالتالي اغلب الرجالة بتفوق متأخر، بتفوق لما الست تقرر انها تتكلم مرة واتنين وتلاتة وعشرة انها مش مرتاحة، انها مش مبسوطة، انها محتاجة تتحب، محتاجة تتشاف، محتاجة تتسمع، محتاجة انها تتسدد احتياجاتها النفسية والعاطفية. لما كل ده مش بيتحقق، بتبتدي هي سنة سنة ترجع لورا. قبل كده كانت بتتكلم وبتوضح اللي مضايقها، واحدة واحدة لما اتكلمت كتير ولقت انه مفيش اي استجابة، واحدة واحدة هتبتدي تبقى في مرحلة صمت، سكوت، سكوت تام. وسكوتها هنا بيكون مخيف ومرعب. اوعى تفرح بان مراتك بقت ساكتة وما بقتش تلومك ولا بقت تعاتبك. انت ممكن تحس ان دي مرحلة من الهدوء، وكويس ان هي ساكتة، والحمد لله بعدت عني وبطلت تقرفني بكلامها وبطلباتها وبزنها. لكن هنا مؤشر خطر، ريد فلاج، ان انت بتخسرها وبتخسرها للأبد. لان هي واحدة واحدة هتبتدي تحاول تخلق لنفسها حياة مش مربوطة بيك، هتوجد سعادتها وانبساطها بأي أجواء هي هتخلقها لنفسها علشان تشغل نفسها عنك. بعد ما كانت مركزة معاك، وبعد ما كانت رابطة سعادتها بوجودك وبتبقى عايزاك موجود في حياتها وفي كل حاجة هي بتعملها، وبعد ما كانت بتبقى عايزة تشاركك كل تفاصيل حياتها، بقت عبارة عن بني آدم صامت بدون حياة، عايش ساكت وخلاص. وده الخطر التاني او المؤشر التاني اللي يخوف. اول مرة هي اتكلمت واحتجت، تاني مرة هي ابتدت تسكت لان لقت انه كلامها مش موصل ليك اي هدف او اي نتيجة، مش واصلة معاك لاي هدف. تالت مؤشر هتلاقيها نفرة منك تماما، مش متحملة منك كلمة، مش مستحملة انها تاخد وتدي حتى معاك ولا حتى تناقشك في حاجة، لانها شافت منك اذى، اذى نفسي، اذى حسسها بانها بني ادمة مش موجودة، ملهاش اي اهمية وملهاش اي اهتمام. في اللحظة دي انت هتبتدي تشك في نفسك وتقول هو ايه اللي حصل وايه اللي غيرها كده. وممكن يخطر في بالك الف فكرة وفكرة، وممكن تربط تغييرها ده
بان حد ظهر في حياتها، بان حد شغلها، ايا كانت الفكرة اللي ممكن تخطر في بالك. انت ما جاش في بالك ان انت ضيعتها من ايدك نتيجة اهمالك، مش نتيجة حاجة تانية. مفيش ست بتشبع حب وبتتملي حب وما بتديش حب. مفيش ست مش عايزة تحافظ على بيتها، مفيش ست بتجري على خراب بيتها. لكن في ست بتعرف ترجع لورا وتحس ان اللي عاشته كله دوت كان حاجة واللي جاي حاجة تانية، وبتبتدي تنفر من وجودها معاك اصلا، وتبتدي تسحب نفسها سنة سنة لحد ما تبقى مش شايفاك مهما عملت بقى وقتها، ومهما حاولت انك تصلح في العلاقة دي. انسى انها تتصلح. انا بقولك انسى انها تتصلح. انت كان في ايدك تصلح ساعة ما كانت بتتكلم، لكن لما وصلتها لمرحلة من القهر ومن العذاب النفسي ومن الذل ومن الاحتياج ومن حاجات كتير قوي هي كانت بتكلمك فيها وانت مش شايفها، تأكد انك خسرتها للأبد. ومهما حاولت تبذل مجهود علشان ترجعها تاني هي مش هتبقى شايفاك، مش لان هي مش عايزة تشوفك، او مش لان هي مش عايزة تديك فرصة تانية، لا، بس لانك انت خلصت كل فرصك معاها، رصيدك انتهى. المشاعر والعواطف بتبقى عاملة زي خزان مية مليان للآخر، بنفضل نسحب منه نسحب منه واحنا متأكدين ان هو مليان ومش هيخلص، وفجأة نكتشف ان مفيهوش ولا نقطة مية، لان انا ما غذيتوش، ما مليتوش، ما عبتوش بأي حاجة، لا حب ولا اهتمام ولا تقدير ولا ثقة ولا أمان ولا ظهر ولا سند ولا أي حاجة. بتلومها ليه بقى لما تيجي بتدور عليها وتبقى هي مش عايزة تشوفك؟ طب ما انت اللي عملت كده في نفسك، انت اللي وصلت نفسك للمرحلة دي، يبقى ما تلومش الا نفسك. ما تجيش تحاول تحط اللوم عليها وانت بتجني نتيجة ثمرك فيها. انت ما ثمرتش فيها حاجة، ده الزرع اللي انت زرعته انت حصدته في الاخر. لو حصدت حب كنت هتلاقي حب، لو حصدت اهتمام كنت هتلاقي اهتمام. فما تلومهاش على رد فعلها، لوم نفسك. ما تجيش تحط اللوم عليها وتحط اسباب من عندك علشان تريح ضميرك بيها. راجع نفسك، وانت اكتر حد عارف ايه الحقيقة اللي جواك، وايه اللي انت عملته في العلاقة دي علشان تفشلها، وايه المجهود اللي بذلته عشان تحاول تنجحها. وللأسف اي مجهود هتبذله مش في وقته مش هيفيد، للأسف. بعد فوات الأوان مفيش حاجة بتنفع. ربنا معاكم.